وخايفة غادي يتبدل عليه الطقس وهو ما هزش معاه بريد ويولي يستبرد والحشيشه مفقودة. ماذا؟ فاهم ولدي؟ تزنتك شعب الكرمبيت. فهم خويا واش داني لهنا؟ مش في النرويج؟ لا فهم كان باك تونس المغرب العربي everybody. هكا نتكسلوا في النرويج. ملا فرش في خار عند خميسة أختي. عند خميسة أختي؟ لا يا خويا، وانا واشي وسادة؟ ايه يا طفل جبل، اخت اخويك مسكين راهو تعب. تعب؟ شو متعب اخويتي؟ جاي من النرويج على نقل الريف ولا كرعيه؟ سامحني اخي انت ما تسكتش، تقولش عليك يا امك متوحمه على راديو، تقول في كلام ماهوش نتاع استعمال. بالذي لا لا كان جيت عندنا غادي في النرويج يركبوا لك كمامه ويبعثوك المستشفى العسكري نتاعهم. حري يا حري حري، عني غادي في النرويج بات ليلة مع جيران صباح يقرقر. هاي قلنا صلي الناس الكل بما فيهم الببيشه. بما فيهم الببيشه؟ يرحم والديك وقعدتي لحقتيني الحوق. هاي الفهم خويا، الله الله على القط والقط الله الله عليه. تو باش تقول لنا ليش رجعت الزقطمو؟ زقطمو ليش رجعتنا من النرويج؟ على الجال ما عجبتنيش. بالذي لا اله الا هو، الا الجزائر عندنا خير منها. المخل النرويج ما عجبتكش وانت جاي من قرع خشم الكلب. خميس وخيتي، اول هام البلاد باردة، ثاني هام عبادها كيف هي، يتكلموا بالشويه، يمشوا الحيط للحيط، لا تسمع عركة لا كلمة زايدة. ما تجيش يما واحد عامل انتصاب فوضوي في الرامبا يبيع في الدلاع. الاهتمام اكبر ليا، ما تقوليش ما عندهمش دلاع ثاني. هي ما بجرب بدلاع في النرويج. الفهم اخي، كمل كمل احكي لنا علاه. واش باش نقول لك؟ هذه بلاد ما فيهاش حفر بكياس والله، لا عندهم زبله مفرته، لا قطات سايبه، لا واحد يكركر، لا تزمير، لا عندهم اعتصامات، لا مجلس تاسيسي، لا شعامبي. تعرف يا اما حماس ما فيهاش. مشيت ناول لوج على طرف قلوب وطرف كاكاويه ما لقيناش. ليلي نهله وليد، مالا راك شربت التاي حفيان بلا قلاص. يلا يا اما ابتي كيفاش حفيان؟ اسمع الفهم تو عاد باش تقول لنا الرسمي، جبت لنا كادوات ولا لا؟ ما لاش يا خميسه، جبت لكم الناس الكل، حتى من كذا جبت لي cadeau. تعرف الحلزون جبت لك زنس cadeau بالذي لا اله هو، كان تشوفه طابت سكرتيره. تحبش اخويا نهبط ليك تو؟ اش خص؟ خلي بعد العشاء كي نوريك ال cadeau نتاعك. حاجة يا ما قلتلكش، ثم حاجة غريبة عجيبة في البلاد هذه. عندنا غادي الشمس في النهار تطلع نهارين. نهار مغلل مساكين راهم يموتوا بالعطش والشر في رمضان، هذا كان الطف بيهم ربي وصومهم المفتي نتاعهم على السعودية. صديقي وقرة عيني. تزنتاك لزراب. ايوه وانا نقول شبيه حامد من قبيل يضرب. صدقني من اللي قال لي اخي بابوشه اللي انت حليت على ارض الوطن وانا مشتاق شوق الطيور. هاي تفضل تفضل. لزراب لزراب، ناس طلعت للقمره وانت مازلتوا بركينه. اي الحمد لله على سلامتك يا سي الفاهم يا ولدي، انت وينك الغيبة؟ وهي غيبه يا عافي، زيارة ونيايه، تقول مشى يطلع على مريض ورجع. والله انه هو المش عبد اللي جبت لكم كادوات. ما تاخذش عليهم، هذم رعاع عيفوني بحياتي. افتح افتح الكيس، صدقني تقول دخل علينا بابا نويل. يا سيدي تفضل سي حامد، هاني ما نسيتكش. تفضل. علاش هكا يا سي الفاهم اخي بيناتنا احنا؟ روز لا هايل روز ولا ان شاء الله لوبيا. سيبو مزين، ننصحك باش تمشي تتانا في مجويات قصر هلال. مجويات قصر هلال ولا ان شاء الله فحص. روعه المفيد صاحبي تذكرني. تعرف يا سي حامد هذاك من نرويج سلي، هو روز يجبد البناويت ويمشي في الصيف. يعطيك الصحة اخويا فهم، يمشي وانا ان شاء الله على كرسي متحرك. بالطبيعة مادام بلوشي يا خويا. تعرف خويا الفهم، امس برك مشيت هزيتك ال 35 دينار اللي مدتهم لي مدام حياة، خذيت سبادري اخر، لو كان نسخلك جاي اليوم راني حطيته في الشقاقه. وانت في المنظر ما نسيتكش، هاني شلاكه 43 هذيك للمدام، سلعة لكس ما تخليش لا مارة. الراحة على جنابك يا الفاهم، الله يعطيك الصحة والله. طقطق. نعم سي الفاهم. جبت لك طقطقة. ماشي سي الفاهم، اما انا راني non-fumeur. كيما تعلم كي مش نخسروها ولا تعرف كيفاش، هاتهم كيف انا. كيما يقولوها اذا التقى سبادريان يحذف ما سبق. يلا يابا شوف الخفة والاناقه، توا من المقهى الى المنزل، عويته ما يشدنيش. يابا. فرحان. ملا كسكسي في خال حرمتني منها الغربة، قيلة كثرت منها شوية. صح حال وليد، قلت لكم راهو الفاهم ولدي متوحم، مش متوحم مستحش الكسكسي. هلا ما لواشي، راهو كسكسي جمعة ومندراك المعلمة بيدا ينادوا لها بالمتعني باش تعرف العروسات. اي هذا 10 ايام كاكا، ما كان قعد عام يمكن بالذي لا لا وياكل الشقاله. انا الحسود فيها عود والله ما فهمتش يا ما خيتي، في النرويج غادي ما لقيتش روحي، ولا انا كيف ما نجمتش نعيش من هالشعب الكرامبيت. اطلع عيش في القمر اخير. اخت خيك اطفال جبل، وليش مسكنوا في القمر؟ تحبوا كي توليه ليل يطيح تتكسر كرايمو. حليلينا على وليدي يا بي حني. حليلينا على وليدي والله ما تستاهل الشح فيك، حتى انت ظرف فياش كسي وسيرنا البن. بجا ربي يا بيبيش خلينا نهزولك لانك التوامي دانوا لي التصويره. نص. ايوا اخوتي واش من نص اخي باش يطلع باسبوري ما هو عنده. لا تهامي لا تصويره لا نص. مش تحبي نقول ليه بخيتينا في الكلينيك؟ راه طعامه في كسي والبن حتى نمشم. حليلينا على وليدي هذا الكسكسي دنا فيك هكا فيه، ما لو كان دنيت لك بركوكش بالبرتليك. غدا العيد دنا بركوكش. انا مغلط، ضرب احتياطي نتاع 10 ايام ماكله ومازلت تلوج على البركوكش. الفا فا انت شوي نشكون ترى تيدك مساجي نخلاف قد الذاكرة. وي ايوا خيتي بالهدى انا لا شوية بسباس. هيا عندني الولدي. لا لا همي على روحك البسباس تم. ما انت ثور من ثمات راه كسطل. لا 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 مش كسطل كلو رن برا جيب لنا البسبيس. جا ربي خيتي نمشي عقبات الليالي نحوس على البسباس. اي جا ربي بيبيش وجيب لنا فتاة كاكاوية، هاو قال لك غادي في النرويج مقطوع. هاي كش ولبن وكاكاوية قلت طرباك تاع علينا السقف. هلا ما لواش بيبيش مسكين خلوه باش يموت تفرج كيفاش. سامحني يا الفام وقاي سامحني، بر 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 جيب لي الدواء من السبيسيرية. يا ربي يا ربي لا يعطينا ما يغلبنا يا ربي. اسمعني بابوش، تمشيش تالت، امشي ال pharmacie de nuit، ما تمشيش ال pharmacie الاخرى اللي ما تخدمش بالليل. يا تفضل شبال وانت ماشي جاي. لا لا ماشي ماشي جاي، انت ماشي ماشي هتلاقي زوز وحلوزي ماني مهم الطاسه نتاع راسي باش تتفلق. حلوزي؟ كان ما لقيتش حتى ميريت ما يسالش. اش من مواقف انا ميريت يا بنتي، وين تعرفيتي الساعة الميريت؟ ماني شفت العبيد ولد شيبة يتكيف فيه هو يماه. شنداني نتا شنداني انا ندبهم ولا طلع النهار؟ لا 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 بيبيش طلع النهار خير. لا لا دنيهم الزوزه. ايه يا طفل الفهم ذهنتش شوي. او بحال ابرك شوية يام، او وقيل ماشي ويتفش. تعرفي ياما ليش كرشي تنفخت وغمت على قلبي؟ إما خرصت من الكسكسي وليدي. مش هذاك برك، عند جال ماكلتنا غادي في النرويج مش كيف عندكم لهنا. غاديك ما يدنوش برشا طماطم. تعرف يا كاليزة نسيبتي العزيزة، أما هلك واش تتعشى سيدي؟ تتعشى شطر كعبة زيتون وشطر ورقة خس. نهار مغلل ارنب وهذه مازالت حية. حتى انت، اما هذايا امرأة في 60 السور 6 متاع الصباح تقول حت تعطيها جري. تجري مسكينة، يمكن الثور تجري على الكار العزاية. يا مخدي واش من كار تجري معناتها دني في الرياضة فوتيلك. يا هذه محسوب، هذه كيف ينامني كنت صغير. نهار مغلب، ايام انت كيف كنت صغيرة كنت تدني في الرياضة؟ هلا واش؟ اسمع سيدي الا هما شو ظهر عليك؟ يا راه حتى انت نا يما وباي منين كانوا حيين يرحمهم يقولوا لي ترى بري جيبي لنا كيلو 100، نقول لك نمرغ سبد ما بين الدار والحانوت 10 كيلومتر نروح نلقاهم رقدوا. ها باب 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 مقدرة. صار نحن من قبل شعب كرامبيت بالذي لا لا له كان يدنوا مسابقة عالمية، ناخذوا نحن الجائزة الأولى في التبنيكة وتركريك التاني. باب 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 وش الظاهر. الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي، علي ملا فرير وملا ايه، تقولش عليا شريان في فوازير، حنتش وانتش عرب وانتش. يعطيك والله الصحة الفهم وخير، يتربى ان شاء الله في عزك. تعرف هذاي راجلك لازم يخدم 10 سنين باش يجيب السوم نتاعه. تعرف قالت لي يا ألقى هذا cadeau فرير ما لازم تلبسه كان في الشتاء الجل يسخن برشا. يعطيها والله صح، مسي مسي يا يام. اي هاي لك بابيت، اي يا الفهم ولد، هلا كابوتا راجل دواشي، ثم حيوان اسمه فورير. يا مخيتي معناتها كبوت مصنوع من جلد الثعلب. نهار مغلل، حتى الثعلب ولا يصنعوا منها بالكبابيت. شفتي ماو؟ هاي سيدي هذا بنوار سيليلك انت. سيلي؟ اي اي هذا قماشك در سيدي. اي قولي قولي وش هذا؟ وش هذا؟ وش هذا؟ وش هذا؟ يس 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 فيه برا برا فاهم وليدي، عليك على من يعدي ويعاود يرجعك ان شاء الله للنورفيج. نهار مغلل ياك لاباس الفهم. اقعد اقعد يا بيبيشة، اول فهم خويا بدا يفرق علينا في الكادوات بما فيهم انت، شو جاب ليا كبوت فورير سيلي. خرجيني عقب الليل حوس ليك مع الحلوزي والكاكاويه تقولي لا يقعد. يقعد بركة وشي وانا مشيت للصين. وهذا يا ما خيتي سيجارو نرويجي في خار. هذا قارو؟ هلا قول لي يا وليدي، نهار مخلل هذا يشعل من قدام ولا من تيلي؟ هاتي جاي نوريك، هذا électronique لا صفايا لا طفايا، تنزلي على القرص هذا كيف هناك. سامحيني يا ما تكيف قدامك. جاي برك. واش يا مخاتي واش بك التفي؟ ماشي في بالك حلوزي؟ ايه يا طفله جبل، اكزوز قوارو اللي شريته رجعهم وجيب لي حقه. هذه لباي. ترى الفهم وخي شوف محلاه. انا شايفه حاجات نتاع رجاله راهي. رجاله؟ هاي يا وحيد، تلقاك صورت لبناوية النورفيج وجبتهم. لا لا فيهم تصاوير نتاع كوارجي. وفيهم ابراهيم وفيتش. ما فيهاش خلاص. هاي عاد ورينا ال cadeau تاع بيبيش، مش كتشوف فيهم مسكينه كيك تقولش عليه سردوك هجيل. اش خاص؟ غمض عويناتك سبحان الزول. ايش بدي غمض عويناتنا معاك في ولي ما؟ يغمض برك بيبيش واش ما سطح لينا. باهي لا انا غمضت. المفاجأة فرتسيز وفرتسا. واش راك تضحك؟ هاك تغمض عويناتك. قرب جاي. نحي علينا الكاز يضيع على زنعينا. طربوش هذا كان عليك. هاي لفت ترى بيبيش. صون بورسون نورفيجي. انا جبت هذيك باش تستر علينا الصنعة. يا الفهم وليدي، جبت شي وحيد اخرى نخيك باش يبدل بها. فرج انا عايز سيلي، شوفك الخياطة وكجل تبارك الله. وراكم السلابين وين على خير؟ انا نحنا بيبيش باش ندنو الدوليشه وفي ساعة ونجو. دوليشه بالفورير وفي القايله. ولا شو نقول لك صبحت مزيل ففتاته. بارك الله بني، تقول تورستيكية هبطت تو من النرويج. تعرف يا مخيتي غادي عندنا في النرويج بلاد مليانة كان بال touristes، ريحه واحد كرامبيت كان ما ثماش. شفت الفهم خويا، هما غادي بلدانهم تكمه بال touristes ونحن لهنا قريب نوكلوهم ونشربوهم ونعطوهم مصروفهم ونيبع. اي الفهم ولدي معاش بكري. يا بنتي وخدمتك كيفاش فيها؟ واش من خدمة ولدي؟ ما انا خذيت jour férié بمناسبة الفورير، واش نلبس الفورير ونخدم؟ خميس يا اسبقوني عندك قضية صغيرة لهنا تو نخلط عليكم. هيا يا عم. خالي الو. ليش مش نقول لك؟ عديت 10 أيام بحال عديت 10 سنين. الرجال ما نطرحش بلادي، الواحد بلاده رايح عبارة يماه. كان جوعتك ولا عراتك تبقى يماك، وكانها مريضة ولا تعبة زادت تبقى يماك. هي الفهم، تعرف كلمتين هذوما اللي قلتهم خير من 50 plateau. plateau ايش علامة؟ بلاتو تلفزة يا الفاهم. كان مترس يحكوا لا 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 لا، لكن انت دماغات في ناس يعدوش في الترس. الله غالب. اي قل لي عجبتكش ال puce؟ ال puce اللي حكيت له والله فيها، اما حاجة برك ما فهمتهاش، هكا les SMS les limites، les SMS max les limités. سهلة ياسر الساعة، احنا عندنا les SMS بالجملة. بالجملة نعرفها، معناها بالحق. هاي وانتي تختار ما بين forfait SMS illimité و forfait SMS max. ما les SMS max معناها؟ ال max هو اللي تنجم تاخذ حتى 1000 SMS ابتداء من 500 ملي. باهي ولا لا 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 limité؟ limité تنجم تبعث les SMS قد ما تحب، 8 نتاع الليل 8 نتاع الصباح ب 500 ملي هكا هاو. واش ندني ما باينش. هذا الكل juste بنجمة 46 46 dièse. هكا هما الواحد سلاكة يمشي يتمرفق هكا يضرب ولا يركرك التي ويدز عليها بلا سملاس يقول لهم جاك. وانت عندك شكون تبعث les SMS هذوما الكل؟ لا واش عندي عائلة لهنا بايا وياما وخميس، وعندي عائلة في النرويج. هاي في الأمان عند سلم. يا فهم ولدي، هلا غادي عندهم قشاشيب وبرانيس كيفنا نحن؟ واش قشاشيب وبرانيس في النرويج؟ يا بنتي غادي حتى فريب ما ثماش. مساكين. مالا مسكين ببيشة كان يمشي غادي ما عندوش في السوق ما يذوق. يلا واش؟ سي الكرامبيت، اسمعني يا ابن عمي، بحكم نحن في سبرنا في النرويج نحنوا على الزواج، وبصيف كي نهزت يما وخميس ال restaurant في خار فطروا فطور عجبه، رانا تفكرناها يما ولا ما تفكرناش؟ هلا واش تفكرناه؟ اسيدي الحوته قدك وين نجبدناها سلك ونقول ليه لا تلمك دي انت بين عيني مسكين. وانت يا خميس؟ هلا ما لواشي، كان ما نتفكرش مولا بيتي شكون باش نتفكر؟ ناكل ما نحط يديا اليمين على كعبة المحار ونحط يديا اليسار على كعبة الكروفات، مش الكروفات الشوفريت، ونعومهم في المايونيز ونعديهم على الهريسة ونهز من غادي كعبة الفريت ونقول لهم طلمك وراس النبي محمد نتفكر. ايه يا لالا، انت قاعدة في ال restaurant تضربي في المحار والكريفات ونهنا نسوي بالشر. هذا غالب سي الحلزون، انت ماكش بطال وفاضي شغل، انت تخدم على روحك، حرك مشيت معانا لما كنت تفكرناك. هاي سيدي احكم، هذاك فطورك، كول وما تحشمش.